Just imagine، تخيل أخي الكريم تشوف واحد يمشي على يديه ورجليه للفوق، تقول عليه مهبول. كيفاش يا صاحبي؟ عطالك ربي الارجل باه تمشي، تولي تمشي انت بيديك؟ انت مريض. ولا تشوف واحد يكتب التعبير الكتابي برجليه، رفد القلم برجليه بدا يكتب ويديه قاعدين، تقول له انت مريض انت يا صاحبي، عندك الايدي، ايدي مخدوم تكتب بها، الارجل تمشي بها، ما تخلطش الاخر. انت ثاني يا صاحبي، انت ثاني مادام عندك الاعين، مادام عندك العين، علاش تسمع؟ علاش تشوف بودنك؟ لماذا ترى وتشوف باذنيك؟ علاش الانسان تعرفه قدامك، تعرفه انسان مليح، انسان bien، ما دارك حاجة ماشي مليحة، تسمع عليه حاجة ماشي مليحة، هيا تبدل النظرة تاعك. انت ثاني راك خلطتها في les paramètres. علاش راك داير mode avion لعينيك يا صاحبي؟ علاش راك هذا en panne؟ هذو علاش عطاهم ربي؟ عطاهم ربي باه تشوف. انت تشوف بالك الانسان هذا دار لك الخير، مليح، انسان bien، راجل، ما شفت منه حتى حاجة ماشي مليحة، تسمع عليه حاجة ماشي مليحة، يقولوا لك، تبدل النظرة على السيد. انت لا لا، انت ثاني كيف كيف كيما هذاك اللي يمشي بيديه ويكتب برجليه. هذه هي لكي ترى، هذه عين اليقين تشوف تتيقن، هذه هي لكي تسمع، وما تسمعه هذه هي اغلبيته هو faux في ال faux. Donc هذه هي، ما تخلصش في الاخر، تشوف تسمع، don't تخلط.